السلام عليكم، رجعنا معكم فيديو جديد. في الفيديو دايا غنصايبو يعني شابيتر دو لا ممبران بلازميك. دونك هذا البي دي اف ديال الناس ديال اللي كيقراو في لا فاكولتي د سيونس في تطوان، بروف بوتينا. دونك اول حاجه قبل ما نبداو يعني لا ممبران بلازميك الشابيتر ديالنا كاين جوج الحوايج خاصكم تعرفوهم. اللي هما ستركتور و فونكسيون. يعني اي اورغان كما كان خاصكم تعرفوا فيه، تعرفوا شنو عنده في ستركتور وشنو عنده في لا فونكسيون، الدور ديالو والبنيه ديالو. مثلا عندنا هنايا ممبران بلازميك اللي هو الداس ديالنا، وعندنا مثلا نوايو من بعد غنقراوها، والميتوكوندري تا هويا، لاباري دغولجي تا هويا، بزاف هنايا بزاف ديال العضيات. عندنا خاصنا نعرفو البنيه، خاصنا نعرفو الدور ديالو، فونكسيون و ستركتور. اذا نبداو الكور ديالنا. الكور غيكون مقسم على دو بارتي. البارتي ديال اليوم اللي هي ديال ستركتور، والبارتي الثانيه غتكون ديال لا فونكسيون. حيت يجي الفيديو طوال شويه، نحاولوا نقسموه باش تفهموا اكثر يعني، واللي عنده شي سؤال يحطوه في التعاليق. اذا نبداو على بركه الله. عندنا ديفينيسيون ديال لا ممبران بلازميك. ديفينيسيون ديال لا ممبران بلازميك كيقول لا ممبران بلازميك est une membrane ou la membrane plasmique est une membrane biologique très fine. شنو هي très fine؟ يعني دقيق جدا. أول حاجة دونك عندنا لا ممبران بيولوجيك، يعني عندنا واحد الغشاء بيولوجي. المهم الممبران بلازميك شنو هو؟ الممبران بلازميك هو كيتسمى الغشاء الخلوي أو الغشاء البلازمي أو الغشاء السيتوبلازمي، يعني عنده بزاف الأسماء. مهم لا ممبران بلازميك هو ممبران بيولوجيك، يعني غشاء بيولوجي تري فين، دقيق جدا. لاخوا ديالو يعني شنو نقول، القد ديالو هو 75 أنغستروم. أنغستروم هي واحد الوحدة، باش ما ندوخكمشي، واحد الوحدة كتساوي 10 أس ناقص 10، كتساوي 10 أس ناقص 10 متر. دونك باش ما ندوخكمشي، دو ستركتور. دونك كيما قلت لكم، الحاجه خاصكم تشوفوا فيها، تشوفوا لا ستركتور وتشوفوا لا فونكسيون. اذا هذا ستركتور ديالو، يعني ستركتور ديالو شنو هو؟ ستركتور اسيمتريك. شنو هي اسيمتريك؟ يعني غير متماثل. كيف زعما غير متماثل؟ من بعد غنشوفوا كيفاش غير متماثل، ملي غنشوفوا لي كونستيتيون ديال الممبران بلازميك منين كتكونوا هادي وهادي، ديك الساعه غنعرفوا علاش اسيمتريك. حيت كما كتشوفوا دابا هنا كيبان هاد لا ممبران بلازميك بحال لي سيمتريك، بحال لي متماثل، ولكن هو لا، ماشي متماثل. علاش؟ بعد غنعرفوا علاش، يعني داكشي ديال التشويق. ديليميتي لا فونكسيون فوندامونتال، يعني عنده واحد لا فونكسيون فوندامونتال. لا فونكسيون كيما قلت لكم، كاين ستركتور، كاين لا فونكسيون. هادي لا فونكسيون فوندامونتال. اما كاينه واحد لا فونكسيون اخرى ديال ليشونج، يعني ديال لي ترونسبور. هذيك من بعد غنعرفوها في الجزء الثاني او البارتي الثانيه ديال هذا البوليكون او البي دي اف. délimiter le milieu intracellulaire et le maintenir constant, le séparer du milieu extracellulaire. دونك هاد الثلاثه هادومايا شنو غنفهمو منهم؟ ان هاد لا ممبران بلازميك شنو كيدير؟ كيديليميتي، كيدير لنا واحد الحد، واحد ليميت، كيديليميتي لنا لو ميليو انتراسيلولير، كيسيباري لو ميليو يعني دو ميليو اكستراسيلولير. المهم كيقسم لنا ما بين لو ميليو انتراسيلولير و ميليو اكستراسيلولير. شنو هي انتراسيلولير؟ هي يعني داخل الخليه، و اكستراسيلولير هي خارج الخليه. المهم كيسيباري لنا هاد لو ميليو ما بين الان والاوت. الان هو داخل الخليه، هو انتراسيلولير، و اكستراسيلولير هي الاوت. المهم
ندوزو لهنايا. المهم هادي يعني هنا aspect trilaminaire des membranes micrographie électronique montrant la structure en 3 aciers. يعني هنا كيبين لنا ان في هاد الفيغور كيبين لنا ان هاد الهيكل عنده واحد 3 ديال الجوانب. l'isolement des membranes plasmiques. Donc l'isolement des membranes plasmiques شنو هو؟ يعني العزل ديال les membranes plasmiques et composition chimique. دونك ليزولمون كيفاش كيوقع؟ شنو هو ليزولمون؟ هو العزل. يعني العزل كيفاش كنبداو نعزلو واحد لا ممبران بلاستيك باش نداسو. دونك لا ممبران بلاستيك هادي مكاينش في الكوا، ديجا صورت الفيديو تمسح. Donc, l'isolement des membranes plasmiques par les techniques d'ultracentrifugation ne permet pas d'étudier la composition biochimique avec précision à cause de la présence de débris d'organes. يعني l'isolement des membranes plasmiques ميمكنش يوقع لأي سيلول كما كانت. علاش؟ لأنه هو صعيب، ماشي زعما ميمكنش، ولكن هو صعيب حيت كاين واحد الحضور ديال لو ديفري دورغانيت، هو واحد الحطام ديال العضيات. هادشي كيصعب علينا باش ناتيديو باش ندرسو لا كومبوزيسيون بيوشيميك ديال هادي. شنو هو الحل؟ الحل هو لي زيماتي هما الكريات الحمراء. نقولوا ليها لي زيماتي هما الكريات الحمراء. يعني كيكون عندنا هادو عندهم 3 الاسماء. لي زيماتي عندهم عاوتاني الجلوبيل روج، يعني كريات الدم الحمراء جلوبيل روج، وعندهم عاوتاني واحد السميه واحده اخرى اللي هي ليزيريثروسيت. هي هادي ليزيريثروسيت. سؤال اللعبه ليزيريثروسيت. دونك كيكون 3 سميات كيما قلت لكم باش ما ندخلش فيها وصافي. Les hématies sont utilisées comme matériel d'étude. يعني كنستعملوها كوم واحد المادة للدراسة أو ماتيريال ديتود، مواد للدراسة باش ندرسو بهم، أداة ولا أدوات للدراسة. اون ريزون دو لا سامبليفيتي، يعني عندهم واحد ستركتور سامبل، يعني سهلة أو ماشي سهلة، المهم ماشي معقدة، عكس المعقدة سامبل. Ils sont dépourvus du noyau hétérochronique cytoplasmique. Et donc noyau ou les organites cytoplasmiques. L'isolement des membranes des يعني هنا كاينين كيفاش كنصايبو هاد ليزولمون بالديتاي. ليزولمون كيفاش كيوقع بالديتاي في هاد ديال الجلوبيل روج. نعطيكم واحد الفكرة عامة، لأن هادو يعني ماشي مهمين بزاف، المهم ماشي مهمين وصافي. نعطيكم واحد الفكرة عامة. دونك الجلوبيل روج، يعني الجلوبيل روج humain qui sont les plus employés. هاد العزل أو الخلايا الدم الجلوبيل روج ديال الإنسان كتكون أكثر استعمالا. علاش؟ يعني وكيتم الجمع ديالها collecté en grande quantité par les banques du sang. يعني كنجمعوها بواحد الكميات كبيرة من طرف لي بنك ديال الدم. من بعد ملي كنجمعوها كنقومو بالغسل ديال هاد الخلايا، لافاج، غسل ديال هاد الخلايا الدم في واحد المحلول متساوي التوتر، يعني ايزوتونيك متساوي التوتر، يعني بي اش كتساوي 7. ايزوتونيك بي اش كتساوي 7. ايزوتونيك بي اش كتساوي 7، يعني متساوي التوتر. وعندنا لا سنتريفيغاسيون، يعني من بعد ملي كنغسلوها وهادي
في الآخر كنصايبو لهم الطرد المركزي. شنو هو الطرد المركزي؟ هو السونتريفيكاسيون اللي هي يعني كنستعملو واحد الطاردة مركزية. شنو هي الطاردة المركزية بلا ما تحمقوا راسكم؟ يعني هادشي ما كيتحطش. الطاردة المركزية يعني كنستعملو نعطيكم واحد الفكرة بعدا. الطاردة المركزية شنو هي؟ يعني واحد اللعبة كتبقى دور وكتعزلنا ديك الدم كيبقى لتحت، وديك المحلول كيطلع للفوق. هادشي في الانبوب الاختبار. المهم هذا هو العزل. يعني كنصايبو بحال واحد كنصايبو العزل ديال ديك الدم. حتى الان عزلنا الدم، يعني مازال ما درنا والو، عزلنا غير الدم. من بعد هنا remise en suspension du culot de cellules ainsi obtenues dans un milieu hypotonique. دونك من بعد شنو كيوقع؟ كنخففو الوسط كيولي وسط ناقص التوتر، يعني ايبوتونيك هي ناقص التوتر، ايزوتونيك هي متساوي التوتر، كاين ايبرتونيك هادشي هو زائد التوتر، يعني راه باينه. دونك من بعد شنو كيوقع؟ لي غلوبول روج شنو كيوقع له؟ ابخي 15 سكوند، من بعد واحد 15 ثانيه كتنتفخ وكيوقع لها واحد يعني البدايه ديال شنو كتسمى الصدمه الاوسموزيه، هي الشوك اوسموتيك. من بعد يعني لو شوك اوسموتيك هادشي من بعد 15 ثانيه، غير 15 ثانيه كتطلع كتنفخ ديك الغلوبول روج، ديك الكره كتنفخ. شنو كيوقع لها؟ كيوقع لها يعني الشوك اوسموتيك. علاش كيوقع لها هاد الشوك اوسموتيك؟ يعني كيكون عندها، المهم كيفاش كيوقع لها هاد الشوك اوسموتيك؟ يعني كيوقع لها بزاف ديال الثقوب، كيوليو عندها بزاف ديال الثقوب. دون سي كونديسيون لي il y a le plasme riche en hémoglobine sort des globules et se dilue dans le milieu hypotonique extracellulaire. Les globules se vident ainsi leur contenu. C'est les phénomènes d'hémolyse. وين في الآخر كيوقع لنا انحلال الدم، اللي هي لا فينومين ولا لو فينومين ديموليز، اللي هو انحلال الدم. ابخي هاد انحلال الدم لي ترو، يعني ديك الثقوب سو ريفيرم كتسد، اي با كونتريفيكاسيون، يعني بديك شنو سميتها ديك الطارت المركزي اللي قلتلكم، اي لافاج غسل سكسيسيف en sédimente incluant de membrane plasmique appelé fantôme de globules rouges. في الآخر كنحصلو على 1 كيلو دو ممبران بلاسميك كيتسمى فانتوم دو غلوبول روج. يعني هادشي كامل يقدر يعني ميتحتاجش 100%. حاولوا تعرفوا غير يعني شنو كيوقع باش ملي يعني مثلا شي سؤال تحط لك بحال هكا، علاش يعني ما نقدروش نعزلو لي ممبران بلاسميك؟ اذا الجواب شنو غيكون؟ اكوز دو هادشي. علاش ما نقدروش نعزلو الممبران بلاسميك وباش ندرسو؟ اكوز دو لا بريزونس دو ديفري اورغانيك. و الا قالك شنو كنستعملو في هاد ليزولمون؟ كنستعملو لي زيماتي. يعني لي زيماتي علاش كنستعملوهم كوم ماتيريال ديتود؟ علاش كنستعملو؟ اون ريزون دو لا سامبليفيتي. قلت هادشي. المهم يعني حاولوا تفهموها بحال هكا، ما تعقدوش الامور، حيت اصلا البيولوجي يعني بيولوجي سيلولار فهمها اكثر من حفاظه. كاين اللي كيحفظها المهم هي حفاظه وفهم، يعني تفهم راك حفظتي. الا حفظتي نساتك شي حاجه مشى لك كلشي. دونك نكملو. sortie massive عندك l'équilibre هنايا entrée massive. دونك la sortie massive ou l'entrée massive. وعندنا هنا l'équilibre. دونك يعني الدخول ديال الماء، هنا خروج الماء، هنا دخول، هنا فاش كتكون غلوبول روج في حالة l'équilibre.
إذا هنا ليزولمون دي ممبران دي زيريثروسيت، يعني هنايا هذا هو ليزولمون، هذا هو ليزولمون ديال ديك ممبران دي زيريثروسيت. نكملو هنا ليزولمون لوبسيرفاسيون، يعني العزل والملاحظة ديال الممبران دو غلوبين روج. دونك هنا تقدروا تلاحظوا انه يعني الممبران بلازميك المهم العزل تم بواحد الطريقة سهلة، والممبران بلازميك هو هذا. لاناليز شيميك دي ممبران بلازميك. دونك دابا دخلنا لاناليز شيميك ديال لي ممبران بلازميك. هنا فين غنوريكم علاش اسيمتريك. علاش اسيمتريك؟ اول حاجه هنا عطاونا مهم، عطاونا هنايا لاناليز شيميك ديال لي ممبران بلازميك. عندنا 40% ديال لي ليبيد. لي ليبيد هما الدهنيات. لي ليبيد عندهم 3 فورم قيدهم عندكم ولا المهم فهموهم. عنده لا فورم ديال الفوسفوليبيد والجليكو ليبيد، وعنده كوليسترول، يعني 3 فورم ديال لي ليبيد، وكتواجد ب 40% في هاد لا ممبران بلازميك. اما البروتين كيتواجد بواحد 60%، هو ماشي 60% كامله، يعني 52% ديال لي بروتين و 8% ديال الجلوسيد. دونك هنا غنشوفو علاش اسيمتريك. بلاتي دونك ها هي دونك ها هي يعني لا فيغور اللي غتوريكم الكومبوزيسيون ديال الممبران بلازميك. هنا عندنا شنو عندنا؟ عندنا هذا هو الممبران بلازميك ياك. عندنا الممبران بلازميك كما قلنا كتكون من 40% ديال لي ليبيد، وكتكون 52% ديال البروتين، وكتكون 8% ديال الجلوسيد. لي ليبيد عرفناهم شنو هما 3 الانواع، يعني كي عندهم كيتبريزونطاو سو 3 فورم. عنده الفوسفوليبيد، وكاين الجليكو ليبيد، وكاين الكوليسترول. هنا هو الجليكوليبيد، ها هو الكوليسترول، فين هو الكوليسترول. عندنا الفوسفوليبيد هو هذا، يعني عنده واحد لاطيت، وعنده لاكو هي الديل، ولاطيت هو راسها باينه. وكيكون لاطيت كيكون هيدروفيل، وهذا هيدروفوب، يعني محب للماء وكاره للماء. دونك كما قلنا يعني لا ممبران بلازميك كيتكون من 40% ديال لي ليبيد ديال الدهنيات، 52% ديال البروتينات، 2% ديال لي غلوسيد. هنا علاش قلنا اسيمتريك؟ علاش قلنا غير متماثله؟ الا جينا شدينا هاد الا جينا شدينا هاد لا ممبران بلازميك، هذا هو ممبران بلازميك، بغينا نشوفو واش متماثل ولا لا. غنجيو نقسموه من هنا لهنا، قسمناه يعني نقسموه من الوسط، باينه نقسموه من الوسط. نجيو نقسموه من الوسط، حنا قسمناه ياك. دابا حنا قسمنا، تخيلوا بالكم دابا حنا قسمنا الممبران بلازميك. غنشوفوا واش لي كونستيتيون اللي كاينين هنايا واش كاينين هنايا. دونك اول حاجه فوسفوليبيد، ها هو بلاكو ديالو، بلاطيت ديالو، بكلشي ديالو. الفوسفوليبيد عاوتاني كاين هنايا، يعني كاين واحد السيمتري، في الفوسفوليبيد. هنا عندنا البروتين كيتسمى بروتين انتراممبرانير، يعني بروتين انتراممبرانير كيكون في وسط لا ممبران. دونك هاد البروتين هدايا كما كتلاحظوا يعني هو متواجد هنايا، وعنده حتى هو عنده سيمتري. دونك الحاجه اللي كاينه هنا وما كايناش هنا، او اللي كاينه هنا وما كايناش هنا، هي الجلوسيد هي الحاجه الوحيده يعني اللي كاينه هنا وما كايناش هنا، وهي اللي كتخلي لنا هاد لاسيمتريك ديال لا ممبران بلازميك. دونك لا ممبران بلازميك عنده لاسيمتريك. علاش؟ يعني عنده واحد ستركتور اسيمتريك. علاش؟ حيت كاين الجلوسيد. فين كاينين هاد الجلوسيد بعدا؟ فين كاينين في يعني
نقولوا في الجهة يعني ديال البرا ماشي ديال الداخل. المهم هنا كيكون السيتوسكليت، وهنا كيكون يعني خارج الخلية، كتسمى لا موتيي اكسترن. دونك نكملو هنا كما قلنا عندنا بروتيين انتراممبرانير، هنا عندنا لي فوسفوليبيد، وهنا عندنا المهم هذا هو الفيغور الكومبوزيسيون ديال لا ممبران بلازميك باش تفهموا مزيان وصافي. نكملو هنايا عندنا نكملو لي ليبيد، ندخلو لي ليبيد كما قلنا الليبيد عندهم هما اصلا شنو هما اونفيفيل. كيفاش اونفيفيل يعني بحال نقولوا برمائيات، يعني عندهم واحد البول واحد القطب محب للماء، وواحد القطب كاره للماء، يعني واحد البلاصة واحد القطب هذا هيدروفيل، وهذا هاد الديل هذا لاكو هذا هيدروفوب. دونك عنده l'extrémité soluble dans l'eau وعنده insoluble dans l'eau، يعني كاينين هاد الليبيد اللي خاصكم تعرفوا انه اونفيفيل عنده البول هيدروفيل اللي هي لا تيت، والبول هيدروفوب هذا فوسفوليبيد. دونك غنشوفوا الكومبوزيسيون ديالو، كومبوزيسيون شيمي. هنا قالك هنا c'est une molécule complexe formée de choline, une substance basique de phosphate, de glycérol et de deux chaînes. المهم هنا كيقولك انه يعني عنده دو كوش ولا دو شين، اسمهم دو شين، عنده دو شين ولا كيتسموا دو اسيد غرا، دو شين داسيد غرا، هما هادو واحد جوج. عنده الجليسيرول، عنده الفوسفات، وعنده الكولين. هاد يعني l'acide gras، les deux chaînes d'acide gras forment l'extrémité hydrophobe. يعني هاد les deux chaînes هادو كيعطيونا l'extrémité hydrophobe، وهادو كيعطيونا l'extrémité hydrophile. هادي l'hydrophile وهاديك l'hydrophobe. دونك دابا ندخلو لي بروتيين membranaires. Les protéines membranaires عندنا important par leur taille، يعني المهم عندهم لا طاي ديالهم هي هادي volumineuse que les lipides généralement entre 20,000 حتى 215,000. Elle représente 50% de la masse، يعني عندهم 50% ديال لا ماس دو لا ممبران، يعني كتشوف لا ممبران كامل 50% ديال الكتله ديالو كاينين هم يعني شادينها هاد لي بروتين هادو. elles n'ont pas de pôle mais de extrémité hydrophile، يعني ما عندهمش القطبيه مي دو اكستريميتي هيدروفول، يعني هيدروفيل يعني محبه للماء. tout au long de la protéine alternant des zones hydrophiles et hydrophobes en fonction de la nature des acides aminés qui les constituent. المهم يعني هنا تفهموا من هنايا انه اول حاجه البروتين راه كتكون من جوج انواع. شنو هما؟ عندنا البروتين اكسترانسيك وعندنا البروتين انترانسيك. هادي ما شفتهاش هنايا في البي دي اف، يمكن كاينه لتحت ولا خليناها الفوق. المهم عندنا لي بروتين اكسترانسيك هما لي بيريفيريك، وعندنا لي بروتين انترانسيك هما لي ترانسممبرانير اولا كنسميوهم انتراممبرانير. نشوفو هنايا واش كاينه. دونك هاهو
هادو هما البروتيين انتراممبرانير، وكاين البروتيين بيريفيريك هما هادو معايا. إذن تنزيدو نعاودو لتحت ونشوفو واش كاينين ولا مكاينينش. هنا لي زورغانيزاسيون موليكولير. هنا غنبقاو نشوفو لي موديل ديال يعني كورتير، غرانديل، أو كاين عاوتاني المهم كاين موديل ديال دافسون ودانييلي، وعندنا عاوتاني موديل ديال سينغر ونيكولسون. هنا يعني بزاف ديال لي موديل، وعندنا موديل ديال لا موزايك فلويد. المهم هنا فين كاينه هي بروتين بيريفيريك، وهنا عندنا الكوليسترول يعني ديال لي ليبيد. عندنا هنا بروتين كيما قلنا بروتين بيريفيريك، وهنا كاين بروتين ديال هما بروتين انترانسيك هما انتراممبرانير اولا ترانسممبرانير كيسموه. يعني هما هادو معايا. وهنا عندنا لا موديل. المهم نحبسو هنايا لان الفيديو جا طوال. غنكملو في لابارتي الثانيه ولا الفيديو الجاي. والسلام عليكم ورحمه الله وتعالى وبركاته. ومتنساوش يعني لا نسالو الكور غنصايبو دي زيكزامبل قدام ديال لا فاكولتي نيت، نفس لا فاكولتي، وغنصايبو يعني تصحيح ديال زيكزامبل قدام وصافي.